اذا هي السيارة تجبرك وتقول لك اني هياتني عروسه واصيله. هاي ال T 77 باع وياي. زين، والوحش مالتنا هذا، شوف الوحش، شوفوا الوحش. احنا ايش بيدنا يعني؟ الاحسان للسيارات وكيل فيستيون في دياله، وهاي علامتنا، وهاي الفيستيون لعيونكم. باعوا، شوف ال 77 طالع فيه. هذا اليوم عندنا هذه في صاله عرض دياله، الاحسان للسيارات. شوفوا سياراتنا 1500 توربو اقتصادي، 168 حصان، وهذا الداخل مالها. وباوع، شوف الجمال، باوع جمال البانوراما، خل اشوفك. شوف الاطار 19، باوع الجمال الامامي. خل اجيك النوم على الوحش. باوع، بس شوف لي اكو هيك جمال. باوع لي، وهذا الداخل، باع الفخامه، شوف الفخامه. وهاي ال B 70، الرمح الصيني، باوع الرمح. احنا ما نحكي. الاحسان للسيارات وكيل سيارات بستيون، سياراتنا ضمان 5 سنوات وصيانة مجانية لمدة سنه، البنزين، الدهن والزيت يظل علينا لمدة سنه. سياراتنا رقم بغداد، وشوف الجمال. حياكم الله.